الخوض مع الخائضين سبيل الهالكين. وهذه الخاطرة مستوحاة من قول الله سبحانه وتعالى في سورة المدثر عن أصحاب النار والعياذ بالله: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. وأصل الخوض هو النزول في الماء والسير فيه دون ما تنسيق ودون ما تنظيم، يعني بمعنى يتخبط الذي يخوض في الماء دون أن يمشي على علم أو بينة. فمن يمشي في الماء فإنه يتخوض، لأن المشي في الماء صعب. استعير هذا المعنى لأولئك الذين يقولون في دين الله بما لا يعرفون، يقولون بالظن، يقولون بالتهم، يقلدون غيرهم، يفعلون كما يفعل الناس، يجادلون وهم دون علم ودون بينة. والخوض مع الخائضين يحمل معاني كثيرة، وقد ذكر الله تعالى كلمة الخوض والخائضين في كتابه، فقال سبحانه: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. فالمستمع للخوض كالخائض في الحكم، كما قال أهل العلم. فالمستمع للخوض الذي يجلس في جلسة فيها خوض في آيات الله، أو فيها خوض في أعراض الناس، أو فيها نميمة أو غيبة، ويستمع إلى هذا الكلام، فهو أحد الخائضين، لأنه رضي أن يكون في جلسة فيها مخالفة لأمر الله تعالى. يقول علي رضي الله عنه: القائل الفاحشة والذي يسمع في الإثم سواء. القائل الفاحشة والذي يسمع في الإثم سواء. والنهي عن الخوض مع الخائضين جاء لأن الله سبحانه وتعالى يريد من المؤمن أن يكون مميزا، يكون له شخصيته الإيمانية النابعة من الكتاب والسنة، وأن لا يقلد غيره، وأن لا يمشي بدون طريق مستنير. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم. لذلك نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقلد غيرنا، ونهانا أن نمشي دون علم ودون بينة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكونوا إمعة تقولون إن أحسن الناس أحسنا وإن ظلموا ظلمنا، ولكن وطنوا أنفسكم. إن أحسن الناس أن تحسنوا وإن أساءوا ألا تظلموا. وانظر إلى كلمة إمعة في هذا الحديث. إمعة معنى أن يكون رجل بدون رأي، رجل إمعة يقول لكل أنا معك، إذا كان على الحق فهو معه، وإن كان مع الباطل فهو معه. فالإمعة هو الرجل لا رأي له، يتابع كل أحد على رأيه. وقيل أنه هو الذي يقول لكل أحد أنا معك من غير ثوابت ومن غير قرار واضح. يهتز موقفه بكل فترة، يهتز موقفه بإحسان فلان أو بساءة آخر، فيمشي مع الريح حيث تمشي، لا بيان له ولا رأي، متبع موافق لكل واحد ولو كان على الباطل. لذلك من أعظم الأحاديث التي بحاجة إليها اليوم، ونحن نرى التقليد الأعمى للشرق وللغرب ومن هنا وهناك، حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهو من دلائل النبوة. يقول النبي: لتتبعن سنن من قبلكم، بمعنى طرق ووسائل، سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ ونحن نرى اليوم التقليد الأعمى في كل شيء، ونرى على صفحات التواصل ما يشيب الرأس من أفعال بعض المسلمين المقلدين للكافرين في لباسهم وفي طريقة كلامهم وفي بعدهم عن الله وفي إظهار العورات وغيرها من الأمور. لذلك المؤمن مميز بأخلاقه، مميز
بسلوكه، له شخصيته الإسلامية، ولو كان وحده، ولو كان الناس كلهم على باطل. يجب أن يكون المؤمن مميزا، ولا ينجر ولا ينحرف مع المنحرفين حتى ولو كان وحده. النبي صلى الله عليه وسلم في مكة في بداية الدعوة لم يكن أحد معه في البداية إلا بعض الأصحاب، وكانت زوجته وكان ابن عمه علي، ولكنه كان لوحده صامدا. وعندما عرضت عليه الدنيا وعرضت عليه الملذات وعرضت عليه أن يكون ملكا على مكة، قال كلمته المشهورة: والله يا عم لوضع الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. لذلك يقول الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: عليك بطريق الحق ولا تستوحش لقلة السالكين، وإياك وطريق الباطل ولا تغتر بكثرة الهالكين. لو كنت وحدك على الحق إياك أن تتزحزح، لو رأيت الناس كلهم في ضلال إياك أن تضل معهم، إياك أن تقول بعض الأمثال: ضع رأسك بين الرؤوس وقل يا قطاع الرؤوس. هذا كلام لا يصح. المؤمن يكون دائما في طريق الحق ولو كان وحده. يقول الإمام الأوزاعي رحمه الله: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس، وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه بالقول، فإن الأمر ينجلي وأنت على طريق مستقيم. وقد أوصى عمر رضي الله عنه أحد رعيته قائلا: أوصيك أن تخشى الله في الناس ولا تخشى الناس في الله. هنا تتجلى القيمة العظمى، وهي كيفية التعامل مع الحق ولو كان معارضا لرأي الناس، والإصرار عليه مع كثرة معارضيه حتى لو صار صاحبه وحيدا أمام جموع الناس. يقول ابن القيم رحمه الله: إذا أصبح العبد وأمسى وليس له هم إلا الله وحده، تحمل الله حوائجه كلها وحمل عنه كل ما أهمه. لذلك الخوض مع الخائضين من أشر الأعمال، الخوض مع الخائضين في الحرام، الخوض مع الخائضين في الآراء المخالفة، الخوض مع الخائضين حتى ولو كان هذا الخائض من أقرب الناس إليك، حتى لو كان قريبك، حتى لو كان أشد الناس إليك محبة وقربة، لو كان من عائلتك أو من عصبتك. ونحن نرى اليوم وللأسف أن البعض يخوض مع عائلته ولو كانت عائلته على باطل، ويقول لك أمثال: أنا وأخي على ابن عمي، وأنا وابن عمي على الغريب. وهذا ليس من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: ننصره مظلوما يا رسول الله، فكيف ننصره ظالما؟ قال: تمنعه من الظلم، تمنعه من الظلم، لا أن تمشي معه على الظلم، لا أن تضرب معه وهو أنت تعلم أنه يأخذ حق غيره، لا أن تشهد معه شهادة زور وأنت تعلم أنه يريد أن يقتص حقا ليس له. لذلك الخوض مع الخائضين هو طريق الهالكين، طريق قليلي العلم وقليلي الفهم ومعدومي الشخصية. لذلك فلنحذر أن نخوض مع الخائضين، ولنوطن أنفسنا، ولنقول كلمة الحق ولو كنا وحدنا، ولا نخشى في كلمة الحق لومة لائم. نسأل الله تعالى أن يهدينا وإياكم سبل الرشاد، وأن يجعلنا وإياكم من الذين يقولون الحق ولو كان على آبائنا أو أمهاتنا أو على أنفسنا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وتوفنا وأنت راض عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.